انت اللي كتشوف هذا الفيديو انك تقدر ما تلقاش حتى شنو تشرب مستقبلا. عارف كتضحك وتقول ان هذه غير هضره سمعتها من هذه سنين وسنين وما تغير والو. الا فكرتي بحال هكا فراه معك الصح، ولكن هادشي راه في السنين اللي فات، اما هاد العام اللي حنا فيه فهضره اخرى. هناك مدن لن تجد قريبا ما تشربه، هل هذه حقيقة أم خيال؟ نعم، حقيقة واقعية قد تعيشها بعض المدن. أزمة المياه اللي كيعيشها حاليا المغرب ما فايتلوش عاشها من هذيك أكثر من 40 عام، بحيث غير الشهر اللي فات نقص ما يفوق 150 مليون متر مكعب من مجموع السدود، والأسباب كانت كثيرة. فشنو هي في نظرك؟ المغرب أمام شبح العطش، جفاف لم يسبق له منذ 4 عقود. فهاد الشيء ولا كيخلع ديال بصح، ولا كنتي انت او انتي من الناس اللي باقي ما وصلهمش الصاد فراه ناس وحدين اخرين حسوا به. الماء مقطوع، ما كاينش والو، ما كاينش ما لا غسيل لا كلشي مكرفسين فيه. والساكنه ديال مدينة برشيد تعاني الامرين، surtout في هذه الاحياء في انقطاع الماء بصفة اليوم بطوله.